سلام، كي راكم دايرين؟ ان شاء الله تكونوا بخير بصحة جيدة ويلقاكم الفيديو بأتم الصحة والعافية ان شاء الله يا ربي. بالنسبة لفيديو تاع اليوم راه فيه القضيان تاعي شهري ولا مصروفي شهري بيه بالاسعار نتاعها، هكا خواتاتي يدوا فكرة اللي مازال ما شراو واللي تبغي هكا تشوف les vidéos تدي فكرة على صوالح تتفكرهم. المهم راه فيه شوية صوالح تاع العيد، شوية صوالح تاع الكاطو تانيك تاع العيد، وشوية صوالح تانيك باش نصوموا بهم الايام ديال الحجة ان شاء الله يا ربي الا كنا من الحيين لهذاك الوقت. ونبدا معكم المشتريات تاعي. جبت المايونيز، جبت زوج، جبت هذه تاع tube وجبت هذه تاع ال boîte. انا كل يوم زعما وين ما نروح نقضي خاصني نجيب هادو زوج وهاد الماركة. سيت شحال من ماركة، هادو زوج ماركات ما نستغناش عليهم صراحة. راني كتبت لكم الاسعار لتحت، الا نسيت ولا ما قلتش غادي تشوفوهم لتحت مكتوبين. جبت تانيك واحد قوطي طوماطيس، هاد la marque تاع افريل تانيك شاب بزاف الشيرات. شوفوا ما تطلق حموضيه و même اللون تاعها يجي شباب. انا نستعملها كيما نقولوا غير في الحريره ولا شوربة، ما نديرهاش في les sauces الاخرين. جبت اوبتيلا تانيك للصغار تاني كيبغوهم في البانكيك ولا هكا كاش كاطو هكا خفيف. جبت وحده موطارد صغيرة يدير 15 mille moutarde. جبت تانيك السمن هذا مرجان تانيك شباب بزاف شيرات، الناس اللي تبغي دير les gâteaux ولا في العيد، donc داير 24 mille 24,000. جبت تانيك هذه الزبدة تانيك للكاطو. كاين كاطويات نبغي نديرهم بالزبده وكاين كاطويات نبغي نديرهم بالدهن. جبت تانيك وحده ماني 500 غرام تانيك للعيد، للكاطويات تاع العيد. وغير سمحوا لي خواتاتي على الهضرة، شوفوا من داك راني في شحال ما درتش les vocals وما هضرتش، سما الكلمات كاع راهم يهربوا لي كي نجي ندير لكم ال vocal. donc غير سمحوا لي خواتاتي الا قعدت نخلط معكم في الهضرة. جبت تانيك القهوة، جبت اروما تعجبني ماشي مرة. شوفوا القهاوي الاخرين راني وين ما نشري نوعية تاع قهوة تجيني مرة، à part هذه اروما اللي راهي عجبتني في هذا الوقت. جبت تانيك وحده لحظة صغيرة لويا تانيك نستعملها هكا. شوفوا انا تعرفوا علاه نشريها هكا لحظة، لو كان ننسى الحليب نلقاها هي باش نعوضها. و même تانيك لو كان نديرها في زعما نسحقها للتحليات ولا كاش كاطو نسحق فيه مغرف ولا زوج تاع لحظة نلقاها واجدة، parce que كي نخرج نشري ننساها. جبت تانيك هذه la pâte à tartiner تاع تاج، جبت الكحله وجبت البيضاء. هذه la pâte glacée تانيك شابه، روعه الشيرات، غير جربوها الا مازال ما جربتوهاش. جبت في الكحله جبت ماكسون والبيضاء جبت التاج. انا ما عنديش الزهر في الشيكولا البيضاء تخسر لي بزاف، donc هذه تاج عجبتني. جبت ال thon زيت ريكامار. شوفوا انا في ال thon نجيب يا ريكامار يا ايزابيل، هادو زوج نوعية تاع ال thon اللي يعجبوني، ما يجوش فاتين بزاف والذوق تاعهم تانيك شباب. جبت زوج تاع زيت وواحد تانيك tomate. donc هذه بالنسبة لل thon. جبت تانيك شامبينيون، انا نبغي هذا المقطع يعجبني ما يجيش مالح بزاف. normalement جبت زوج علب تاع شامبينيون داير 74,000 للواحد، للقوطي داير 74، بصح نوعية شابه ما يملح لكمش في les sauces تاعكم. جبت حلوة الترك، حلوة الترك نقول لكم علاه جبتها باش ندير بها السفه. حنا في الايام تاع العيد سما ياكلوا لي غير نهار الاول ولا الزاوج اللحم، ومن بعد كي نصاي كي شغل يضربهم تولي تبان لهم يبغوا ياكلوا السفه، يقول لك هكا تريحنا شغل، تجيهم خفيفة بعد الشحومات وكاع راكم عارفين. جبت تانيك الحمص باش ننفخه ونوجده ونخليه بجهة. جبت الفارينه تانيك، normalement جبت 2 كيلو فارينه. جبت هذه السفينة تعجبني بزاف les gâteaux، sinon ماني، ماني تانيك نستعملها بزاف في الكاطو، يجي الكاطو تاعها خفيف. جبت السكر، جبت 2 كيلو تاع السكر، وجبت تانيك السكر carré، جبت هذا الغبرة هذا اللي مداري، وجبت تانيك ال carré داير 19,000 للقابصه ولا للكيلو. صاي الاسعار راهي مكتوبة كما قلت لكم. جبت تانيك la vanille، هذه بودره، انا مداري نستعمل هذيك la vanille عود، mais ما درتش بزاف ماشي ما لقيتهاش، دايرة 4000، donc خففت على روحي جبت غير هذيك وصاي قلت معليش نسم بيها. جبت تانيك هذا الكاطو للتحليات تانيك. ماما. هذا croustillant فيه بنه شابه، يعجبني كي ندير تحلية تاع طبقات وكاع، وفي نفس الوقت جاي السعر تاعه رخيص و même فيه كمية كبيرة. على هذيك جبت تانيك ال flan. الزوج تاعي يموت على التحليات ولا les crèmes dessert. تانيك جبت هكا زوج paquets في ال fraise، دايرة normalement 5000 للقابصه. جبت تانيك ال choco وجبت ال vanille، دوك تشوفوهم معايا. جبت تانيك هاد النوعية تاع بيفا، هذا spécial تانيك تاع الكاطو، الذوق تاعه تانيك شباب، تانيك هو جبته للتحليات. جبت تانيك madeleine تانيك باش ندير به التحليات. كما قلت لكم انا الزوج تاعي يبغي بزاف التحليات، سما كاع الايامات تاع الصوم كل يوم كاين نوع من انواع التحلية. جبت تانيك البرقوق داير 89 الف، هذا تاع sachet. Pour le moment راه عاجبني، ما يطلقش لك حال في la sauce، في نفس الوقت الحبة تاعها تجي شابه وتجي منتفخه. جبت الديول، انا دائما كيما تعرفوني يا نستعمل جداتي يا نستعمل سلطانه، هادو زوج اللي يمدوا القرمشه في البوراك وما يشربوش الزيت. جبت normalement 3 paquets في جداتي وجبت تانيك 4 paquets في سلطانة. دوك تشوفوهم معايا، مانيش عاقلة غاية على الفيديو شحال جبت، مانيش عاقلة شحال من paquet جبت. جبت les boudoirs تانيك نسحقهم تانيك للتحلية، والسعر تاعه داير les boudoirs دايرين 9005، فيهم وقيلا 10 حبات ولا 11 حبة، والله ما كيما نقولوا ما قريتش شحال فيهم من حبة. المهم هذاك هو السعر تاعه. وقبل ما نكمل معاكم المشتريات بغيت نطلب من خواتاتي يوجهوا لي القناة تاعي، والله ماني عارفه كيفاش نصنفها، est-ce que ندير لكم فيها روتينات، est-ce que مشتريات cosmétiques، est-ce que وصفات طبيعية للوجه ولل corps. كيما عرفتوني قنواتي القدم اللي كانوا بهاد الوصفات وكانوا ناجحين وكنتوا تبغوهم، mais دروك تاع الصح حرت ما عرفتش نحط في قناتي. Donc بغيت نطلب من خواتاتي توجهوني، خلوا لي رايكم في التعليق، كيما نقولوا رايكم يهمني بزاف، قولوا لي راكم باغيين نحط في هاد القناة. ايا ونرجعوا للمشتريات ولا نكملوا la vidéo تاعنا. جبت تانيك الانواع تاع ال flan هنايا، ال vanille وال choco. جبت تانيك ميلكا شوكولا، هذيك تانيك اللي نديرها سواء للتحليات ولا تانيك كاش كاطو هكا كيما بنيون ولا هكا نستعملهم فيه. جبت تانيك اللوز هذا normalement واقيلا جبت هنايا 30 mille تاع اللوز بلا قشور. تانيك جبت تانيك هذاك البرقوق، النوعية تاعه grave خواتاتي، ماشي كاع شباب هذا تاع الميزان. Donc ديت منه غير كمية صغيره، كانوا جاييني ضياف، donc قلت ما نخربش فيه هادوك وندير من هادوك. صح la sauce تاعها خرجت كحلة، هو جاي هكا قاعد قاصح. المهم اش نقول لكم، كارثة وصاي. جبت تانيك مشماش، جبت flan caramel هذاك، جبت الفروماج، انا نبغي cheesy في الحشوات تاع الديول نبغي نخدم به. جبت تانيك سلطانه ديول، واقيلا جبت deux paquets ولا trois paquets، والله ما راني عاقلة. جبت وحده cornichon نستعملها في السلايط، نبغيه بزاف انا ال cornichon في السلايط. جبت تانيك soya sauce، شوفوا فيها واحد كيما نقولوا الذوق تاعها في اللحم، غير جربوها اخواتاتي، surtout الا درتو اللحم شويتوه كاع ديروا منها شوية ونقصوا في الملح. شوفوا ذوق رهيب، انا تعجبني بزاف الذوق تاعها، سواء في الدجاج ولا تانيك في اللحم normal غنمي. شوفوا الذوق تبدله تمد ذوق شباب وصاي، غادي كي تجربوها تفهموا واش راني نقول لكم. جبت تانيك الكاوكاو للكاطو، المشماش تانيك زدت شوية، كما قلت لكم هذا كنت استعملته للضياف، وهذا قلت نخليه للصيام تاع ذي الحجة ان شاء الله يا ربي. جبت تانيك الزبيب، جبت هذا الاصفر وتانيك الكحل اللي وريتها لكم قبل. انا الزبيب ما نديرهش غير في الماكلة، ما نديره عقدات. جبت شوية قرقاع تانيك ولا جوز كيما يقولوا له خواتاتي، حنا في وهران نقولوا له القرقاع. جبت تانيك واقيلا واحد 50 mille ولا. جبت تانيك normalement هذه la chapelure تانيك، جبت هكا غير paquet وحده، انا مداري نخدمها في الدار بصح الله غالب الوقت ما كانش. جبت غير هكا paquet صغيرة قلت نديرها les salés ولا. جبت الزيتون واقيلا هذه راهي غير 30 mille تاع زيتون، انا زيتون ما ينتكليش بزاف. جبت تانيك اللوز بلا قشور، وجبت تانيك sachet واحدة اخرى تاع برقوق. راكم تشوفوا الفيديو كما نقولوا الفيديو اللي قبل كان فيه البرقوق، وهذا راه فيه البرقوق parce que هذا كان فيه sachet وواحد اخرى، والاخر تاني كان فيه sachet واحدة اخرى، فهمتوا؟ سما كيما البرقوق كيما اللوز كيما la poudre ال poudre chantilly، كيما الزبيب، هادو كنت شريتهم وعاود زدت شريت، سما داروا لي زوج تاع sachets ça y est. كيما تاني كريكا مار تاني جبت منه، سما غير كانوا مفرقين لي في ال sachet باش هكا غير ما تتخلطوش تقولوا راني نشوفوا في الفيديو ورانا نعاودوا. لا خواتاتي، انا جبت كمية شاوله كان كيما نقولوا الساشيات مقسمين. ريكا راكم تشوفوا هذاك thon tomate اللي قلت لكم عليه. جبت تانيك علبة تاع maïs، جبت هذه الكبيرة، جبت الاناناس، جبت deux boîtes. اناناس انا ناكلها هكا بلا طاجين تاع برقوق، تعجبني ناكلها. Même نعطيها تانيك لولادي. جبت flan vanille، جبت تانيك هو منه زوج هكا ساشيات غير شوية كانوا فركتي لي في الساشيات. جبت تانيك الروز البسمتي، انا في السلايط نبغي البسمتي، الحبة تبقى مفرزه وتانيك بنينه. جبت هنايا القطايف تانيك باش ندير بهم ال gâteau sans cuisson. هذا تاني كديو سما جبت ربعه تاع ال paquet، هادوك زوج كان دايرهم لي في sachet، وهادو زوج تاني كان دايرهم لي في sachet، هذه اللي كان فيها الصوجا وكان فيها القطايف وكاع. جبت تانيك خميره الحلويات، جبت ماكسون هذا الكاطو لبناتي ولا ندير به تانيك هو تحليات، الا كلاوه كلاوه ولا قعد لي اقعد. ال madeleine تانيك هو نستعمله للتحليات ولا كلاوه بصحتهم. جبت تانيك كوتكس اكيد للقليان وكاع، راكم عارفين في الكوزينة نستعملوه بزاف. تانيك جبت دوك نجو للاجبان. جبت هذا الجبن كنت déjà شريته في رمضان وعجبني، ما يطلق لا ما يتعفن ما والو. Donc بها عاودت شريته. جبت وحده تانيك موتزاريلا تانيك les gratins ولا سما الا استعملتهم دروك استعملتهم، وكيما قلت لكم الا قعدوا لي قعدوا ولا ما قعدوش يا نعاود نشري وصاي. جبت تانيك شيدار، جبت غودا، جبت تانيك cheddar les gratins تانيك هادو تاع الميزان الذوق تاعهم اشباب. جبت تانيك flan caramel يعجبني في التحليات و même هكا الذوق تاعه تاكلو غير هكا وشباب. جبت تانيك دانيت choco، هادو جبتهم للاستعمال اليومي لبناتي يبغوهم بزاف، surtout بنتي الكبيرة تديهم معاها في الصابرة. وهذا على الدين تانيك جبته لبنتي صغيرة. جبت تانيك هذا دانيت وتانيك شرا كاين تانيك هاد la mousse تعجبني بزاف، هادي la mousse caramel نبغي ناكلها انا، هادي ماشي لبناتي. هيا مازال ما كملوش كاع هادو les crèmes dessert، راني غير نجبد. المهم جبت كمية كبيرة باش هكا ماشي كل يوم نقعد هاوده طالعه نشري sac poubelle. تانيك مانيش عارفه تانيك شنو جبت. ايه البيكربونات تانيك جبت هذه صلصه crème liquide، صلصه سائله هذه تاع ايلا normalement، لا هذه فوندوليس. وجبت تانيك ايلا وحده كبيرة تعجبني هذه في الحلويات تطلع علامة والذوق تاعها شباب، هذيك نخدم بها les sauces blancs تانيك اللي يخرجوا شابين. وجبت تانيك sac poubelle تانيك. ونجو هنايا للمواد التنظيف، كي نقولوا العيد الكبير نقولوا الشحومات نقولوا التنظيفات من مورا الذبيحة، المهم نسحقوا بزاف les produits. جبت هذا اكل جال نظاف حاجكم لل toilette وال douche، ينقي علامة، والحاجة الشابة فيه ما فيهش ريحه. Donc صحاب الحساسية اللي عندهم problème تاع كيما نقولوا الحساسية تاع اليدين ولا الحساسية تاع القرزي ولا، donc نظاف ما تخافوش منه، ما فيهش ريحه. جبت الباخرة déboucheur، جبت تانيك لازم يكون عندكم لاخاطرش الشحومات راكم عارفين يبوشونا لافابو كاع راكم عارفين. جبت تانيك هذا نظاف، هذا ريحته قاويه، بصح انايا نستعمله زعما كيما نقولوا في الكراج ولا في التواليت تاع حاجكم تاع ال garage، donc ريحته ما توصلنيش بزاف، نديره ونوخر. جبت تانيك جافيل هذيك جال تعجبني بزاف، انا نستعملها في المواعين هكا ولا نعقم بها ال potager ولا. جبت تانيك هذا dégraissant مزيل الدهون la plaque من la marque لايف. Pour le moment راح عاجبني هذا، انا مداري يستعمل اكل هذا ولا فورس اكسبريس، هذا تاني كعجبني. والاخوات اللي عندهم الكريلو اللي يعانوا من الكريلو surtout الصيف راه جاي، donc راكم تعرفوا الكريلو يهيج في الصيف. هذا ال produit تاع فورس اكسبريس خواتاتي الا لقيتوه غير جيبوه، شوفوا ريحته ما تزيدوش تشوفوه، وعن تجربه شوفوا سومته غالية يدير 65,000، بصح يقضي على القرلو. زعما عشان نقول لكم انايا ما عنديش القرلو، بصح كي لقيته جبته، مادام راه داخل الصيف قلت ندير الوقاية خير من العلاج. donc ما تعرفوش كاع كي يتسلط عليكم، يجي في الخضرة، يجي المهم ما تقولوليش بلي رانا نقو رانا منه، هو يجي في الخضرة، يطلع لكم مع حيط غير حبه تدخل لكم دير لكم كارثة. وهذا شا كان كاين في la vidéo تاعي. هادو هما اولا مشترياتي للعيد ولا لتحضيرات العيد. ان شاء الله تكونوا ديتوا فكرة على الاسعار، تكون فكرتكم بكاش حاجة، ولا surtout الاخوات اللي يبغوا يشروا على البكري ما يبغوش يتخلطوا هما والغاشي وكاع. راكم عارفين هادوك الايامات التواله تكثر ديك الحركة. donc هنايا بغيت نقول لخواتاتي ما تنسوليش ال j'aime وال partage الا عجبتكم اكيد قناتي، ونقول لكم تهلاو في رواحكم، ما تنسوليش رايكم في قناتي، قولوا لي نخصصها لكم خاطرش رايكم يهمني.